قلت لك انا عندي دواء لعلاج جسمك وعقلك، ميديسن، علاج صديق الشرايين والقلب والمخ والاعصاب والسعاده، يحرك كل العضلات وكمان ينزل السمنه وكمان مفيد للمفاصل. قلبت على رامز جلال. طب هو ايه يا كابتن مصطفى؟ اسمع القصه. لو انت فاكر ان السباحه رفاهيه بس تبقى غلطان. تقعد بقى تاخد لي في سيلفي على البحر وتكتب لي عليها ساحل 2025. افهم، السباحه دي علاج سحري لجسمك وعقلك. تعال نشوف ازاي 20 دقيقه في الميه كل كام يوم يغيروا حياتك. برنامج سباحه منظم لمده 3 شهور. خد عندك بقى يعمل ايه؟ يقلل تصلب الشرايين ويجري الدم زي الشلالات في عروقك، يخفف الضغط على الاعضاء الحيويه زي المفاصل، يقوي العضلات ووجع العظم كله يروح. الجسم في الميه بيفتح ابواب الدماغ والدم يجري اسرع. دراسه في مجله فيسيولوجيكال ريبورتس، لا مش هقولها لاني متاكد منها، قالت ان السباحه بتزود سرعه تدفق الدم للمخ والجسم. 20 دقيقه سباحه بتخلي المخ كده اسرع في اتخاذ القرارات وتحليل المعلومات، يعني هتلاقي نفسك مركز اكتر والمود احسن. السباحه كمان لعبه مقاومه، يعني العضلات هتبقى اقوى من غير اجهاد مفاصل. دكتور مجدي يعقوب لما سالوه السباحه ولا الجري قال لهم السباحه، لانها بتحافظ على المفاصل. الناس اللي بتعاني من السمنه السباحه هي الحل. عندك انا كتجربه شخصيه، جسمي كان بايظ من المعدات وحزام الرصاص تحت الميه ومشاكل كتير مؤلمه ما اتعالجتش الا بالسباحه. رغم كل الفوائد دي لازم ناخد بالنا من حاجه، السباحه ممكن ترفع ضغط الدم عند بعض الناس للمبتدئين اللي عندهم مشاكل في القلب، فلازم استشير دكتور يقول لي وقت التمرين وحجم المجهود اللي هعمله. ودمتم سالمين.